السلام عليكم شباب، اهلا بكم بحلقة جديدة من مقلب التاكسي. اليوم راح يطلع بي على اساس كورونا. Heartbroken lovers, it happens too often. السلام عليكم. السلام حبيبي. تقول شو هذا؟ هيا اصعد اصعد حبيبي، اصعد اصعد حبيبي، اصعد اصعد حبيبي، اصعد. الله بخير. الله بالخير. شنو اخوي، بيك شيء؟ لا والله، مسخن شوية وراسي يوجعني وبلاعيمي ان شاء الله، ان شاء الله. ونشله وقحه. ان شاء الله. ودي انام، بس شو اسوي؟ اكل العيش، اكل العيش. كلنا على عيش. اكل العيش، شو اسوي؟ وين تروح؟ هاي المريضة السعودية، انا صار لي 3 ايام، 3 الله ايام. يشافيك، الله يشافيك. شو اسوي؟ 3 ايام، من يتحمل؟ من يتحمل؟ موجودة مستشفى، موجودة. مو من يتحمل؟ منين تجيب فلوس المستشفى؟ منين تدفع لها فلوس؟ الله كريم، الله يشافيك. شنو خالص ادمي، شو تعطس؟ حرام اعطش. لا مو حرام، بس هو هسه هذا الفيروس المنتشر، شو اسمه، من اعراض العطسه يعني، شو اسمه، من اعراض العطسه يعني. اعراض العطسه إيه. والسخونه واعراض القحه. إيه. يعني كلهم بيا لاني ترى، يعني على فكرة يعني مو انفلونزا ترى، يعني مو أنا هسه انت شنو، انفلونزا؟ لا، بس انفلونزا. انا قلت لك جيت من السفر، صار لي 3 ايام جيت من منين السفر. جيت؟ منين جيت؟ جيت من السفر، هو اقول لك جيت من منين السفر. منين جيت؟ هسه انت شو عليك؟ أنت جيت من السفر. انا هم صحيح، انا شاد. إيه، انت جيت من السفر وفحصوني ما بي شيء، قالوا فوت العراق، ما ادري الجهاز كان عاطل، ما اعرف، بعد الله اعلم. بس هو رجعوني، قالوا كش ما بيك، روح الله محمد علي. الله يشافيك. اي بس هي انفلونزا اللي عرفته انا بي، انا احساس قلبي ما يقول لا، انا بي انفلونزا، انا بي انفلونزا. اكيد. اكيد بي انفلونزا، لانه رب العالمين ما يبتليني بهيك بلاء، هيك بلاء ما يبتليني بي. انا انسان صالح. وشو تعطيس؟ اقول لك انفلونزا. خاف بك هذا. شنو هذا حبيبي؟ تبليني. شبليك خويا، ما ابي شاكل الزم كلينكس، حط على خشمك. دوخريك كلينك شنو؟ دوخريك عمي. اعطيني بوسه، اعطيني بوسه. طيب دوخر، طيب بوسه هو. شو اعطيني بوسه؟ ايش بيه؟ اعطيني بوسه، ايش بيك؟ اعطيني بوسه، بوسك انت، بوسك انت صاحبي. راح ادفرك. ايش بيك والله؟ خاف بك كورونا يا معود. معود يا اخي، معود، قول يا الله. هسه صاحبي يريد يجيب لي لفه، لا تسمع، ناخذ منه اللفة. ايش بيك؟ ليش خايف؟ خايف خويا؟ وخر يا معود. ايش بيك؟ ايش بيه؟ ايش بيك خويا؟ ايش بيك؟ ايش بيه؟ ايش بيك؟ وخر. ايش بيك؟ ايش بيك خويا؟ ايش بيه؟ ايش بيك خويا؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ وخر. ايش بيك؟ وخر، نزلني. شنو قصدك؟ نزلني. ايش بيك؟ وين نزلني. هستك؟ نزلني. وين هستك؟ صار لك ساعة تقول لي عطستك وما عطستك. نزلني. صار لك ساعة تقول لي عطستك وما عطستك. ايش لقيتني؟ نزلني. صار لك رجعك من وين ما كنت. يلا بس خل نزلني. اخذ لفه من هذا. ها؟ ها حداوي. ها حبيبي. خير، ايش بيك؟ شنو ايش بيه؟ ايش بيه؟ انت بس لا لبست ثياب السيارة، لك هذا مريض، انت رحت عالجت؟ ايش بيه؟ عالجت لو لا؟ ما مو ها؟ ما إيش بيه؟ عليك، شنو شكو؟ ما بيه شيء، لا تقول لي بيه شيء، لا تقول لي بيه شيء. لا لا لا، انت بيك لا. لا لا لا. تعال. تعال خويا، تعال تعال خويا، ما بيه شيء، بس فلونسه. الله يساعدك اخوي. حبيبي. حيوط. اصعد. السلام عليكم. حبيبي سلام. سلامتك. والله تعبان، صار لي 3 ايام مريض وجسمي مكسر ومسخن ومنشول وبلاعيمي وما اتذكر هواي شغلات، ثلاث ما ايام. بي غير العافية. الله يخليك، بس تعرف شنو، انا اول ما جيت من السفر ما يعني ما صار بي. الحمد لله على سلامتك. اي والله. شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. شلون؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ انت من حيور؟ ويلي. والله بالمدينة والله. مجمر، انا مجمر، بس قيسني مجمر صاير أخي. نار. إيه. انا اول ما رجعت من الصين. وين؟ وين؟ يعني مو انا رجعت، يعني هو منين؟ يعني مو بالصين، هي جاي منها، يعني هذا قصدي. يعني هي غير ضمن من الصين؟ لا، هي جاي، بس اول ما رجعت من فحصوني قالوا لي روح ما بيش. شو اسوي؟ وعيت من هنا المستشفيات. لا لا لا، هذا ابو صمون، ابو صمون. لا. لا، هو أبو لا، صمون. صاحبي يطلبني. ها بعدك تستوي تاكسي؟ حبيبي. مو مريض انت؟ لا مريض، ما بي شيء. مريض مريض. ما بي شيء. روح خبر على الصحي، ما سوي بي حجز شيء، صحي والله ما اسبوعين بي شيء. وتطلع. والله يعالجوك. ما بي شيء، ما بي شيء. اطلع اطلع هسه اطلع. ما بي شيء والله، ما بي شيء والله، ما اخويا ما بي شيء، اخويا ما بي شيء. لا تخاف، هم سلمت عليك. الله. هم سلمت عليك. سلمت عليه صار ساعة عاطس يمي. لا تخيل تخك، لا تخيل تخك. لا صار له ساعة اقول له سلم علي. باش يسلم علي. استخدمها. معود. استخدمها استخدمها. ما بي شيء، ما بي شيء والله، ما بي شيء. ويا ما بك شيء خاطر الله. نزلني. يذبك نزلني. والله. ما أريد أروح الحيوان، بس نزلني. الطيبة مو الطيب، ترى الطيب اسبوعين والطيب. بس لا تلزمني، لا تلزمني، بس نزلني نزلني. عوف عوف، لا تخيل لا تخك. تلزمني. حطيت براسك شغله ليش؟ نزل الولد. لا تنزلني يا محمد. ما اريد اروح بعد الحيوان. لا تخلي لا تخلي لا تخلي تخك. بس على كيفك وياه، مو هذا شوي تعبان نفسيا، تعبان، بس على كيفك. حطيت براسي العالم، انا ما ابي اكون خانه. لا هو بس ما ابي اكون خانه. ما ابي اكون خانه. البس هاي مالتك. ما ابي اكون خانه. بس الكمامة. ما ابي اكون. البس هاي الكمامة مالتك. هي اسبوعين حجر صحي. بس لا تلزمني. حجر صحي اسبوعين. يا معود لا على كيفك. تلزمني خاطر على الله. كيفك. ايش بيك خويا؟ داخل لك ليش؟ ايش بيك خويا؟ ليش ما تخليني الزمك؟ بدو اخذ مني خاطر الله. عمي بس نزلني، لا تخليني هسه اكسر حتى جام مال السيارة، بس نزلني. عادي بنزل. كورونا هسه منتشر. لا تقول كون خانه. بس هاي مالتك، بس هاي. لا تلبس كمامة، لا تعدي، لا تعدي. والله دا شقه وياك. داخل استشاقة. والله دا شقه، دا شقه وياك والله، ما بي شيء. بالله. وياك قناة يوميات وحيد عراقي على اليوتيوب. سقت. مقلب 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 على اليوتيوب. ايش بيك؟ ما بي، ايش بيك خويا؟ شنو السالفة؟ مقلب إي والله. مقلب مقلب على اليوتيوب. ترى يا يوتيوب يا الله. هذا التليفون هنا دا يصور التليفون هنا. باعه هذا مقلوب. شاحنة هاي. والله ما دي يصدق يا ناس، ما دي يصدق والله. ايش بيك؟ خلي لازمك. داخل لا ايش بيك؟ تلزمني. بعد داخل يا بعد بعد. يا أبو سلمت علي هسه المفروض صار بيك المرض، اذا ايش عبالك؟ لا كلينس صارف ترى، يعني السيارة مو مالتي. يسارك حبيبي. حي. للبلد يا اخي. وصعد. ايش قاعد تنوخ؟ كيفك حبيبي؟ كيف ايش تعطينا عاد؟ هذا عشنا من يومين. شنو هذا الاثنين؟ حبيبي هو شوية انفلونزا صار لي 3 ايام وروحي طافره وقاعد اشتغل وفلوس ما عندي، والمولده يطلبني والبيت يطلبني والبلاي ستيشن يطلبني، كلها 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 تطلبني. خير ان شاء الله. كلها شو اسوي؟ الله يساعدك. انت وين انت هناك ساكن؟ انا ايه. لو هنا انا ساكن. لا هناك بيت جدي. حبيبي انا اول ما جيت من السفر يومين 3 ايام وحسيت انه ما ادري ايش صار بي. وين كنت مسافر؟ يعني كنت بالدول المجاوره، دولة من الدول المجاورة، تقدر تعدد لي دول مجاورة كم دولة؟ ايران. شنو ولده؟ ايران. ايران كنت. ايران. إيه. خاف مرضت كورونا. لا معود فال الله ولا فالك، مو فحصوني، فحصوني هناك، فحصوني. ما أعرف فحصوني. بعد. فحصوني، بعد شلون يطببوني للحدود؟ انا ابي كورونا، ما يطببوني الحدود، ابي كورونا ترى. لا بس حالتك كلش مو زينة، لا تعديني معود. ها ابو الصمون، ابو الصمون صاحبي، بس تو انا اعطي الفلوس مال هاي. حالتك. بعدك تشتغل تاكسي؟ إيه. مو انت مو مريض، مو مريض. بيك؟ فما سلمت عليه. سلم علي. تعال. ساعدني. خلاص خلاص. شنو ما ايش بيك؟ شنو ما شنو ايش بيك؟ شنو خوي تسوي سمعتي شنو؟ شنو على باب الله انا اطلع اطلع، انت على مو باب الله مريض. انا يا عمي. مو مريض. على باب الله انا يا عمي. فما سلمت عليه. سلم علي. اصبر بس، اسمع. اسمع. شو بيك؟ الولد شوي نفسيته تعبانة، هي حجر صحي اسبوعين ليش شو وتطلع. مسوي؟ شو مسوي؟ ما نسوي شيء، ما نسوي شيء، بس هو لازم تتعالج، لازم تتعالج. ما بيشيل اصلك اخوي. لا تخلي يطخك، لا تخلي يطخك، تبارك. استخدم استخدم هاي، استخدم هاي، استخدم استخدم هاي، استخدم هاي، استخدم هاي. لا نزلنا. على كيف على كيف، لا. اخوي شنو نزلك انت؟ كل عقلك انا نزلك انت؟ شنو نزلك؟ انا ما عندي كرة صار لي اسبوعين افطر. لا اسمع حبيبي حبيبي، لا هو صحيح. حجر صحي، خابر على الصحة، حجر صحي اسبوعين. صحيح. تدخل تتعالج تطلع. ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش مني؟ ايش بيك؟ عوف الولد، عوف الولد. شايف ابو براس؟ خطية، خطية الولد. نزل الولد، نزل الولد، خطية. ما نزلت، ما نزلت. بس نزل اعطيني الولد. كروت ما نزلت، اعطيني كروت ما نزلت. لا لا اعطيني كروت من البداية. انا اعطيك الكرة بس عوف. أخوي، ليش كاش مني؟ ليش كاش مني؟ ليش تكش مني؟ ايش بيك؟ ما مثل المظاهرات الموت مرض. مرة شنو ايش بي انا جرب؟ كوخانه؟ تطلع. والله ما نزلتك اليوم، انت شنو تسوي؟ مو لا تموت، لا شنو؟ لا تطخني. ايش بيك انت ليش؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ عوف عوف. خلينا ننزل. عوف، نزل الولد خطية، نزل نزل. أتشي! أتشي! تعال خوي، ايش بيك؟ شو راح تختنق؟ تعال والله دا اشاقى وياك. ايش بيك؟ ايش بيك؟ دا اشاقى وياك، ايش بيك؟ نزلني. والله دا اشاقى وياك، والله دا اشاقى وياك، تعال والله دا اشاقى وياك. احكي له خلي يصدق. ايش فيك؟ مقلب هذا على اليوتيوب، لا يا عم مقلب. تعال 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 تعال، والله العظيم موبايل نصور. هذا موبايل كاميرا. اللهم ارزقنا بواحد يكش من الكورونا. السلام عليكم. السلام. روح الزيونه، الزيونه. مساعد. ايش قد تاخذ؟ راحتك 6 طيب. يا. واحد ما يعرف هاي الدنيا شكو ماكو، ما تعرف نفسك انت اليوم عايش باكر تموت، شو له علاقه؟ ايش تعطيني نعم الله عمي. يلا، جزاك الله بالخير. الله بالخير غاتي، الله بالخير والعافيه. يا الله يا الله، صار لي 3 ايام. ايه. 3 ايام صار لي. ايش فيك؟ صار لي 3 ايام. شنو خماس؟ 3 ايام صار لي. انا اعاني من انفلونزا كلش شديده، يعني شديدة الخطوره. يا معود، خاف بيك شو اسمه هذا المرض الجديد؟ أو تقول غيرها رحمه لامك، بيش طالبني؟ بيش طالبني انت يعني؟ يا ايش معود، لقيتني؟ خاف بيك كورونا. ما هذا تقول كورونا، فدوى قلبك، ترى انا قلبي بالنسبة قلبي ينقبض، لا تحكيها قدامي. راجعت انت؟ راجعت؟ راجعت طبعا، انا اول من كنت مسافر. من كنت مسافر سوى لي وين فحص. كنت وين؟ كنت يعني مسافر بهاي الدول المجاوره، اولا رحت للصين، بعدين رحت لايران. ايه، ها هاك، شوف شوف يا معود. يعني شوف، انا فحصوني وقالوا لي روح يعني شو يا اسمه. معود، يا روح خاف بيك، شوف. حبيبي، شوفني انا ايش بيه يا يعني معود، بيه لا شيء ترى تكذبني. هاي شوفوا عيونك مورمه والله. ايش فيك يابا يا مرمى والله يا معود؟ الزهرة. لا تقول غيرها، فدوى قلبك، تراني اضوج. شنو الضوج؟ انت راح تمرضني وياك. لا ما بي شيء خويا، مو قلت لك فحصوني، يعني انت تشكك بفحص انهم الطيران؟ جاي من الصين، هو رب الكورونا هناك يا معود. قلبك، مو من الصين، من الصين لايران ومن ايران هاك شوف، يعني 100% بيك هذا ابو كورونا. الصمون، اوف دقيقه شلون. هذا صاحبه. صاحبي. انت بعدك تشتغل تاكسي؟ انت مو مريض؟ ايش وياك؟ ما سلمت عليه. سلمت على. اطلع اطلع. ايش فيه؟ ايش فيه؟ والله ماك شيء. والله ما يا بي شيء. معود، بس انا مريض انت. لا مريض. لا تورطنا. لا، راح هم العباس. بس- هو قال لي جيت من ايران وهاي، لا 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 توخر. انفلونزا. وخر يا معود. استخدم هاي. طينه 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 يا معود. بس يا معود، وين الزباله يا معود؟ ايش بيك؟ لا ما بيك يا اخونا. معود بيك والزهرة بيك يا معود، راح تورطني انت. وين؟ غبرت صدري. يا معود، أنا صدري. مريض. عيني عيني ولا. عيني عيني. اصبر اصبر. بس اوقف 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 اوقف، نزلني. اسبوعين. نزلني. اسبوعين تدخل. نزلني. نخابر نزلني. عسل. نزلني. اسبوعين بس تدخل حجر صحي وتطلع الصيد، ما بيك شيء، تتعالج تتعالج. نزلني، خرب. هناك بس خلي في عينك، بس راح. هناك فحصوني. وين فحصوك؟ هاي مريض انت، مريض. نصي فحصوني. عمي. نزل نزل الواد خطيه، نزل. نزلني، اوقف. نزل الواد. نزلني نزلني. مقلب يابا، ايش بيك؟ مقلب. طب صدق تحكي؟ مقلب هذا التليفون كاميرا دي يصورون هنا، مقلب على اليوتيوب. يا معود، هو حكي رحمة الودك، شنو مقلب؟ شنو اضغط؟ لا تخلونا. ما شايف؟ لا يا معود، وين شايفه؟ خاف صدق تحجون، قلبه راح يوقف. يابا ايش بيك يا كوخونه؟ ما بيا كوخونه، بس لا تزعل، احكي لك سالفه. إيه. احكي لك نكته، بس اقول لك نكته. اقول لك نكته. قول. نكته. قلبه راح يوقف. شباب، الى هنا انتهت الحلقه، اذا عجبتكم سووا لها like، ولا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله رب تكون عجبتكم وطلعتكم من جو الكابة واللي انتم بيه. طبعا الحلقة كانت بيها رسالة حلوة انه نوصلها لكم، انه ديروا بالكم على نفسكم دائما، اشتروا كمامه، بس ما اعرف قلت يمكن يقولون صارت. اي صعدت، بس يعني صعدت، بس هو هاي الشيء يعني عيب على الصيدليات او او على التجار. على التجار هاي الشغلات انه يغلوها، لان احنا بحاجة لهاي الامور. ليش احنا من نكون بحاجة الى ذني الشغلات تغلى، ومن ما نكون بحاجة لها ترخص؟ ليش دا تتاجرون؟ واكو ناس ما عندها فلوس ترى تشتري. لازم يخلون قانون انه ما يصعدون الاسعار. اي، فنتمنى منكم انه تبتعدون عن الناس اللي تشكون بها مصابه، وتغسلون ايديكم قبل الاكل وبعد الاكل، لان النظافة كلش مهمه. ابتعد عن الاختلاط الزايد. اي، تبتعدون عن الاختلاط هالفترة لحد ما يحتر الجو، لان تعرفون شمس العراق. افتح بصلايه خليها بالبيت، تسحب. طبعا اتمنى منكم تروحون تشتركون بقناه سرمد سمير. اي، بس تكتب سرمد سمير او صانع فيديوهات راح تطلع القناه، وانا انتظركم هناك. تنتظروا هناك، يلا انتظروا انتظرهم يعني. لا، انت تعال. يعني هم يجوك، okay.